شوف ال mentalité هذه au niveau de l'équipe nationale هي بيدها قاعدة تخرج dans les clubs. Y a des responsables يجي يقول لك: وخي انا كان مش نعمل de la formation برا، اذا كان ولدي مش نقعد نستنى فيه 3 و4 سنين وندرى شنو. لا لا، نحب ال titre غدوه. اي فك عليه، جيب هذاك، جيب هذاك يا ولدي، هذا جبته زايد. لا، هاكم باش نحيه ل l'équipe الاخرى، على الاقل ما يمشيش ي renforcer l'équipe الاخرى. Et tu vois, ces dernières années, le schéma هو بيدو، راهو ما في شيء واضح، معناها واضح. تو عامين ثلاثة التالي زهره لعبت finale du championnat وكانت équipe وفيها امريكاني و entraîneur امريكاني وفيها حمود حديدان وبشير ودرشكو، ولعبت الفينالات ودرا شنو. اليوم الزهرة ما عندهاش خمسة جوارات، تلعب في division 2 وثلاثة ماتشات ما لعبتهمش وعملت forfait وماتش اخر لعبت، وزهرة في division 2 على خاطر à un certain moment ils ont fait la même chose, ils n'ont pas formé، خدموش au niveau des jeunes، جابوا des جوارات ما هزوش ال championnat pour une raison ou pour une autre. المسؤول قلق، فد، حط فلوسه من مكتوبة، كان المسؤول، راحت l'équipe.